تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعفو عن السيئات ويعفو عن السيئات ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. الله أكبر. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.